على صوت الأذان نهار الجمعة تلمت الناس باش تأدي فرضها قدام جامع الفتح. كما تعودنا توافدت العباد من كل التوجهات باش تصلي صلاة الجمعة. بعد الخطبتين تجمعوا أفراد في مسيرة طالب بتحكيم الشريعة في الدستور بإسلامية البلاد التونسية. اللي بلحيته واللي لابس طايفي والمتحجبة وحتى السافرة كانوا ملمومين. وعلى صوت التكبير اتجهوا لثنية سنتر فيل. بوليسية يسار ويمين حاولوا يوجهوا المسيرة لطريق مسدود. بداوا برو دران وبعدوا شارع محمد علي باش حتى حد ما يتقدم شارع حبيب بورقيبة، وبالدزين فرقوهم. ورغم هذا الكل من جهة أخرى نلقاو جماعة مساندين للاتحاد هازين شعارات طالب إعلام مسؤول ونقابة وطنية. وفي نفس المسيرة سجلنا حضور مساندي الحكومة وسياستها. وفي اللاك كان فما مجموعات أخرى قدام سفارة أمريكا مع لهماتهم وشعاراتهم ومطالبهم. واللي لفت الانتباه تصور باللادن اللي كانوا حاضرين، والطلب بتدمير أمريكا والإفراج عن 5 توانسة محبوسين في غوانتنامو. مازال حاجة ما أكبر اللي هي إسقاط الهيمنة الصهيونية الأمريكية على المسلمين، لأنه هذه الهيمنة ما خلتش المسلمين يتقدموا، ما خلتش المسلمين ياخذوا حريتهم وانعتاقهم. فهذه بس مشاكلنا معها لا تعد دولة. وكل مسلم عنده معها مشكلة. البلاد هذه كل مسلم بل كل عربي عنده معها مشكلة، بل ظلمها طال كل الأمم. وفات المسيرة بحرقان علم أمريكا، ورغم هذا الكل الأمن ما تدخلش. أبيدوا سيطراتهم. اليوم يوم الملحمة، اليوم نسكب الدماء. كان هذا نهار الجمعة في تونس العاصمة، نهار حافل اهتافات ومسيرات وبرشا وجهات نظر مختلفة. هذه فئة عبرت على رايها بكل صراحة، والآخرين زعما شنو يكون توجههم.